يقول للصاحب ربع لا ما تعرف لهم. اي انت من وين؟ اني؟ اي من بغداد. من بغداد. اني؟ اي شلون يعني؟ انت مين اصلك مين؟ انا من حيور. انطلق. يقول للصاحب ربع لا ما تعرف لهم. يقول له للصاحب ربع، قال له لا ما تعرف لهم، قال له ربعك طلع الزين بيهم دوم غرب لهم. اويلي. للصاحب ربع. أي والله ما صاحب. قال له لا ما تعرف لهم، قال له ربعك طلع الزين بيهم دوم غرب لهم. يقول له امير المؤمنين اللي وصى بالصحبان، امير المؤمنين اللي وصى بالصحبان، قال خل صحبتكم قوية ولا يفكها فلان. قال له امير المؤمنين اللي وصى بالصحبان وقال خل صحبتكم قوية ولا يفكها فلان. يقول انا بكل الطرق خايب ردتهم، هاي على الربع. يقول انا بكل الطرق خايب، قال له ردتهم ومن جيب فرغ ما والمتهم. انا بكل الطرق خايب، قال له ردتهم ومن جيب فرغ ما والمتهم. الرباط يقول الصاحب شنو الصاحب، ومن اعتازت تتش عليه الصاحب شنو الصاحب. والنعم والنعم. ها ابيات شعرية لو شعر؟ شعر لو قصيدة؟ شعر او قصيدة. بالبداية خلي طبعا ما تهمني الجائزة، زين تهمني المشاركة بالبرنامج، تمام؟ المايك سمعنا. يقول لها تواعدت وياك وردتك تظلين وياي، وتواعدت وياك ويا برنامج شركة غالية، معزتك الي غالية وانت على قلبي غالية، وظليت وياكم ويا برنامج غالية. لا برنامج يرهم كلش مو غالية. شلون؟ برنامج اسمه يرهم كلش مو غالية. يرهم كلش؟ لا شنو هي الشركة هاي غالية؟ هاي غالية هدايا. تمام.